واحد السلام عليكم، كي دايرات؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم هذا اول فيديو كيف ما وعدتكم في ال page ديال الفيسبوك، قلت لكم غادي نلوح فيديو ان شاء الله طويل نتجمعوا فيه. هنايا بديت لكم في الصباح، هنايا سالينا الفطور وبقات الصينية، هي ماشي فطور، اش غنقول لكم في هذا الصهد هذا ما كاين لا فطور لا والو. هنا كنوريكم هاد الغريرف هذا ديال الطين، كنقول لكم قولوا لي بالصحة. شريت هاد الغريرف الصراحة شحال وانا كنقلب عليهم، بحكم في السويقه ما كنمشيش، السوق حتى هو ما كنمشيش ليه. كان واحد السيد حدانا كيبيعهم، ساعة يسد هما الطواجن، صافي ما بقيتش خديتو. كان عندي الكيسان العاديين ديال الماء، هادوك ديال الزاج ما كنحملهمش، كيديروا واحد الزفوره كل وقيته خصك تبقاي تغسليهم بجافيل. ما علينا، هنا كيف قلت لكم الفطور كنفيقوا ما كنقدوش نفطروا، واخا تكون 10 واخا 11. الصراحة الجوع ما كيدورش بينا في هذا الصهد هذا، واخا هنا كازا راه ماشي شي صهد اللي زعما كتير، الا انا في الصباح انا مازال كنفطر شوية، الدراري ما كيبغيوش يفطروا. صافي خليت ديك الصينية وديك الزبيده ملول عسل، قلت صافي الا جا الدراري الجوع جمعت هذاك البطبوط باش فطرنا، خليته في واحد البلاستيكه باش هكا ما يضربوش البرد ويقساح. هنايا شنو وقع ليا اليوم قبل ما نوصل الطياب ديال الخبز، قبل ما نقرص نعاود لكم بحال الخرافة. لوسي كان كرا واحد l'appartement حدانا هنا في هاد البلايص، في هاد البلاصة. كل نهار تخيلوا شنو نقول لكم، واش 15 يوم واش قل واش اكثر ما عرفتش بصراحة تاريخ مضبوط فوقاش كراها. وبحكم راكم عارفين الدار كتكون خاوية وكانوا صبغوها مواليها قبل ما يكريوها، راكم عارفين شنو كاين، مغبره. كل نهار كنقول غادي نمشي نضرب عليه بواحد السياقه، كل نهار كل نهار، والله ما كتاب. البارح كنت مشيت لدرب السلطان، الايامات الاخرى راكم عارفين عندي هنا مع اتساع، كل نهار راك تتلاحي القنت تجمعيه، اليوم تجمعي القنت غدا لهي القنت الاخر، وزيد عليها كنصبحوا ناعسين كنباتوا سهرانين. واخا انا ما كنعش البنات داك النعاس لي كتير. واحد السيمانة اللي كنت كنعس حتى ل 11 10:30، تخيلوا ما كنتيقش راسي. ولكن من بعد صافي رجعت نعس ديالي العادي، الا نعست بزاف 9 ما كنفوتهاش. صافي اليوم هنا شنو وقع ليا، صافي فقت، درت الفطور، خليت داك الصينية وداكشي كامل تما فوق الطبيله للدراري الا جا من الجوع، وعجنت العجينة، جمعت البيوته جميع خفيف. البارح كنت عاد جمعت الدار، صافي لبست اختي عبايتي ديال اللي كنتسخر بها، هزيت ادوات التنظيف ومشيت على بركة الله، ناوية انني غادي نضربها بواحد السياقه. كيف قلت لكم غسلت الميعنات، يعني كلشي خليته هو هذاك. ملي مشيت للدار اللي غادي نسيق ديال لوسي، اكتشفت بقيت نقلب هنا في الماء في لافابو ديال الكوزينة، نقلب في لافابو ديال الدوش، نقلب هنا ويه اللي فين مشى الماء. انا شنو قلت في الاول، قلت صافي غير الماء واقيلا حبسوا عليها حيت الدار خاوية، يعني واقيلا من الحصار. ايوا بقيت نقلب على داك الحصار في البلاصة اللي عندنا هنا مع نفس الموبلات، يعني في اقتصادي راه تيكون عندهم نفس البلاصة ديال الحصار نفس كلشي. قلبت عييت والو. صافي ملي بقيت كنسول صونيت لولدي، وصونيت قبل ما نصوني في التليفون لولدي صونيت لواحد جارتهم تما، قلت لها واش كاين اختي الماء عندك؟ جاوبتني قالت لي بلاتي نقلب. قلبات السيدة قالت لي ما عنديش. هي فين صونيت لولدي قال لي ماما راه مقطوع، خليت الماء في الدار. ملي غير مشيت هبط طلعت دوك الدريجات، المهم لقيتو مقطوع. صافي شنو درت، عقبت سديت اختي الدار وهبرت دردبت، مشيت اختي هزيت الطوموبيل، مشيت جبت الدقيق من الطاحونه، كان الفرينة تقادات ليا، الفرينة مع كتستهلك بزاف مقارنة بالقمح، كتستهلك بزاف. هي انا كتقادى ليا بحال دابا كنجيب جوج مرات فرينه ومرة القمح. القمح كنجيبو بنخالته، الا احتاجيتو كنغربلو، ولكن في الاغلب كنعجنو بالنخاله ديالو. فرينه كنجيب انا من الطاحونه حيت تنديرها في كيكة، كنديرها شي مرات في مسمن، نديرها في كاب كيك، بان كيك، المهم كنديرها في بزاف. داكشي علاش كتقادى، كنجيبها مغربله مشطه واجدة. مشيت جبت فرينه صافي وطلعت بحالاتي للدار. العجينة كنت عجنتها، عاد كنت ناوية نمشي نسيق للدار ديال لوسي. صافي ملي رجعت لقيتها خمرات، ضربت عليها بواحد التقريصه. العجينة كيف شفتوا معايا رانا درت فيها الزرارع، كثرت فيها، درت فيها السانوج، درت فيها. زريعه الكتان، درت فيها النافع. المهم دوك الزرارع اللي عندي درتهم وكثرتهم، راهم باينين فيها. قلت من الاحسن انني نعجنهم حسن ما نقرص. ملي كتقرصي بيهم كطيح واحد النسبة، هي ديك الزرارع ما كيطيحوش كاملين، ولكن كطيح واحد النسبة من دوك الزرارع، تقول لك 15% هكا كطيح، ولكن كنقدر نديرها في دانون، نقدر ناكلها غير هكاك، زوينة كتكون مقرمله. قلت اليوم غادي نعجنها. بالنسبة للعجينه غتبان لكم هكاك داك الخبيز، راها البنات غير فرينه، بقات ليا شنقول لكم نص جبانيه ديال فرينه، غير القمح. بغيت نقول لكم غير القمح الاغلبية بنخالته. بقى ليا القياس ديال نص زليفه ديال فرينه هي اللي عجنت مع داك الاغلبية ديال القمح، ودرت فيه شوية الخميره بلديه وشوية ديال الخميره ديال الحانوت، خميره خلاص ديال الحانوت. درت معلقه صغيرة ما عامراش، ماشي عامرة مبومبي، حيت عرفت غادي نمشي وغادي نسيق، كنت معوله. المهم واخا بلا نخرج بلا والو، الحال سخون دغيا العجينة كطلع. حاولوا انكم تنقصوا هكا الخميره ما تكثروهاش. صافي ملي رجعت كنوريكم تما النعناع. النعناع انا كنجيبو كنغسلو، نضربها ليه بواحد الغسله مزيانه، كنفركو في واحد البانيو كبير وكنخليه يتسقطر. بحال دابا الا جبتو في العشية كنديرو تسقطر الليلة كاملة في واحد الشبيكه وكنغطيه. في الصباح كنفرش ليه منديل وكنحطه فوق داك المليح حتى كينشف. المهم كينشف، كنديرو في بواطه وكنبقى نهز منه هكا ملي كنعمر اتاي. كتجيني احسن بكثير من انني كل مرة كنجبد شوية نعناع ونبقى نغسل فيه ونفرك نكثر الماء. فهمتوا كيفاش؟ هي منها انك كتقتصدي على الماء وتقتصدي على وقتك. انت كتجبدي النعناع ناشف وكيعطي الريحة اكثر. صافي ملي الماء ما بقاش عندي، بقيت غير كندور في عيني الصراحة. تخيلوا راه كنشقى ديك الحكة كيفاش حكيت الثومه. المهم كان عندي الماء، هي راه ماشي ما عنديش. البوديزات كنعمر سكر واحد 6 البوديزات كنخليهم في واحد القنت، ضروري هادي ضروري، حيت دائما ماشي دائما، مرة كيقطعوا علينا الماء وكتبقاي واحله. صافي هي هذيك. جمعت هذاك النعناع في ديك الميكه ديالو ودرتو في الثلاجة حتى وكان يجي الماء. هنا كنوريكم الماكينة ديال الماعن قبل ما نخرج البنات نهبط نمشي نسيق الدار ديال لوسي. درت الصابون فيها، درت فيها كلشي وخدمتها. ملي رجعت درت ليها pause، كنت معمرة بالماعن، درت ليها اختي pause. صافي حتى وكان يجي الماء عاد نخدمها. خلاص كنت حاطه واحد الشبكة حتى هي ديال الحوايج ديال الصابون، تا كنت باغا ندورهم. بالحق انا ما ملي كنخدم الماكينة ديال الماعن ما كنخدمهاش هي وديال الحوايج دقه واحدة. المهم تنهضروا على هاد القضية، حيتاش الماء دوك الجعاب ما يمكنش الماكينة ديال الصابون تخرج الماء من دوك الجعاب وتخرج الماء ديال ماكينة الصابون وديال الماعن، حيت غادي يقدر هكا كيتفرقعوا بالماء هكا كتر. المهم انا كنخدم حاجة بحاجة ولا زربه لا صلاح كتيقولوا. صافي هنايا من بعد ما طاب خبيز درت هادو على شكل باكيط، ولكن شوف جاو زوينين. ملي حطيتهم تفكرت شنو جا في الذاكرة، رجعت للوراء، تفكرت فاش كنا مازال في الدار. كانت الوالدة دائما واللي حد الان كتفيق بكري كتعجن خبيز، كنا كنفيقوا كنلقاوها مطيبه الخبز، كنفطروا بداك الخبز السخون مع الزبدة مع الزيت واتاي، يا سلام. صافي هنا حطيت هاد الباكيطات هادو وصافي عاودنا الفطوره. تقريبا كانت 1:30 البنات، كان الاذان ديال الظهر، وكنت يلاه نصبت الطويجين ديال الحوت. صافي قلت على ما يطيب الطاجين وجانا الجوع نعاودو الفطور، حيت الصباح الدراري ما كيفطروش نهائيا. مازال انا كنحاول انني نبزز وناكل شوية، الدراري ما كيبغوش خلاص. ريم تاني رجعات لعادتها القديمة ديال الايامات ديال lunch box، ما بقاش بغات تاكل في هاد العطلة هادي، واش الحال سخون واش الله اعلم. صافي هنايا اتاي اختي ما سخناه ما درنا ليه حتى شي حاجة، خليناه اختي بارد حيت هاد الوقت ماشي ديال التسخان، بركة على السخانه ديال الجو. ونصب الطويجين كيف شفتوا معايا ديال الحوت، درت معاه خيزو بطاطا. خيزو كنقلو انا على بطاطا حيت ما كنبغوش خيزو بزاف، بحال كيجري المريقه ديال الحوت. وصافي هذا ما كان. جلسنا هنايا كنفطروا، عاودنا الفطور، كل واحد كلا طريف ديال خبيز، والخبز ضروري ولا بدا ملي كنخرجوه. من الفران. دابا ان شاء الله نديرو فيديوهات مطولين على الخبز وعلى هذا الشيء وعلى الفران وعلى بزاف التساؤلات كانوا عندكم في الفيسبوك، ان شاء الله غادي نجاوبوا عليها هنايا، حيت هنا في اليوتيوب تيكونوا فيديوهات طوال اللي كتلقاي راحتك تشرحي اكثر وتدوي. المهم هنا الخبز ضروري كديريه في المنديل، ملي كتخرجيه من الفران كديريه في المنديل واحد 10 دقائق ولا 5 دقائق، من بعد داك المنديل بالخبز ديالو كديريه في واحد البلاستيكه. ضروري الا بغيتي الخبز يبقى رطب. هنايا راه كيف كتشوفوا راه شي تحمر وشي ما تحمر، حيت الفران ما كاش جالسة حداه. في الاغلب انا كنبغي نطيب الخبز الوقيته اللي كنكون نشقى باش نكون حداه نقابلو. ملي كنكون نشقى في البيوت نجمع الحوايج ولا كنطويهم ولا يكون عندي شي حاجة بعيدة على الكوزينة كنساه، سبحان اللي ما يسهى ولا ينام، كنساه صافي. هنا كيف قلت لكم داروا البلاستيكه، الا بغيتو خبيز هكا يبقى رطب، الا خليتو عريان عرفتي راه ضربي به خوك غادي يجرحو، كيقسح يقسح يقسح ما كيبقاش رطب. هنا صافي الطويجين من بعد ما طاب خليتو حتى برد، وكان ديك الساعات كانت 3 تقريبا. قطعت ال dessert، الا ان ولادي ال dessert ما عندهمش معاه نهائيا، كناكلو غير انا، ولكن كنرجع نجمعو في الثلاجة حتى وكان يبغيو. صافي قطعت في ال dessert غير البطيخ والليمون والخوخ خبيز، وكانت عندي هنايا شي حاجة ديال المناضه من البارح، ما تقولوش ليا لا غير صحية لا والو اختي، كانت في الثلاجة ومن هنيت حتى هي غير صحية فعلا، الا انها ملي كتبات وكتحل كداك داك les gaz اللي فيها كينقصوا شوية، واخا راها ملي كتحل اما كتزاد المخاطر ديالها. انا علاقتي بالمناضه الصراحة راه مرة في الشهر الا خديناها. هذا ما كان. هنا غادي نكون وصلنا للنهاية ديال الفيديو، وغادي نقول لكم بسلامه. بالنسبة للبنات اللي جاو من الفيسبوك مرحبا والف مرحبا، واللي من اليوتيوب كذلك، وخليو لي في التعاليق اللي جات من الفيسبوك، وبسلامه عليكم.